السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خاوتي، جبنا لكم السيارات اللي وضعتوها في التعليق. خاوتي، اللي خاصته أي سيارة يكتب لنا في التعليق نجيبوها له بحول الله. خاوتي، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل شيء جديد بحول الله. نبدأ مع السيارة الأولى على بركة الله. 208، l'année 2015، طاقة بنزين، محرك 1.2، 82 chevaux، carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 130 مليون، موجودة في بسكرة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. ليو FR، l'année 2016، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 143 chevaux، ماشية 104,000، carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 343 مليون، موجودة في سيدي بلعباس. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Gratoile 2012، الطاقة بنزين، محرك 1.5، 105 chevaux، ماشية 164,000، carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 100 مليون، موجودة في باتنة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Caddy 2013، الطاقة مازوت، المحرك 2.0، 140 chevaux، ماشية 240,000، carte grise صافية. خاوتي، السيارة zéro صبيغة. السعر مولاها راه يقول 270 مليون prix fixe. خاوتي، السيارة موجودة في تلمسان. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاها. Caddy 2015، الطاقة مازوت، المحرك 1.6، 102 chevaux، ماشية 151,000، carte grise صافية. خاوتي، السيارة عطاولو 286 مليون، موجودة في تلمسان. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. 207 2012، الطاقة مازوط، المحرك 1.6 90 chevaux، ماشية 210,000، carte grise صافية خاوتي. السيارة فيها ال pare-chocs avant plus boîte caisse côté passager. السعر مولاها يقول 157 مليون، prix fixe خاوتي. السيارة موجودة في تيبازا. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. Chevrolet Neo Spark، l'année 2014، طاقة بنزين، محرك 1.2، 81 chevaux، ماشية 227,000، carte grise صافية خاوتي. السيارة zéro صبيغة. السعر مولاها راه يقول 146 مليون، قابل للتفاوض خاوتي. السيارة موجودة في البليدة موزايا. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه. Partner 2015، الطاقة مازوط، المحرك 1.6، 102 chevaux، ماشية 288,000، carte grise صافية، صبيغة double zéro خاوتي. السيارة عطاولو 225 مليون، موجودة في باتنة. قراو البطاقة التقنية مليح خاوتي قبل ما تعيطوا لمولاه.